عمي تبون، والله تتوحشناك اصاحبي، ياك لاباس؟ فين غبرتي؟ البزنسه و تفاح وهذيك. تفاح؟ oui، فاهمك، والله العظيم تعداو عليك بهذا المنصب، مشاكل وصافي والله العظيم. أمدرا فين وصلتي مع الخضرة وداكشي ديال الكرافاس والخرشاف وسميتو؟ استوردنا البطاطا، استوردنا الثوم، البصل، استوردنا كل المصيبة استوردناها. صحتك هي الاولى، ما تعصبش راسك مع هاد الامور. يلا 60 عام باش دخلتوا للخدمه، اللي بغى يربح العام طويل، وباقي ما حصلتوش شكون اللي داير لكم هاد المشاكل. كثير من المنظمات غير الحكومية تابعه مخابرات. اش بالك في هاد ال plan قيس سعيد؟ أرنب. ناري بدا. فاختلسها الثعلب، فذهب يختصمان إلى الضب، قالت الأرنب يا سكت وسي تبون والحيمات، الشعب بغى شوية البروتينات. عندنا 27 مليون راس غنم. 27؟ متاكد؟ اول مرة درنا احصاء دقيق 19 مليون راس، بعاد على 29 مليون. تبون وزير معنا، واش كنتي كتسحب 29 ولا كنتي كتسحب 27؟ ما عارفينش شحال عندنا من راس غنم. والله حتى عندكم الزهر، ربي عطاكم احسن شعب في العالم. نصيحة مني ما تخليش يبان بزاف في التيك توك، راه يشفروا لكم شي رئيس. كملنا عافاك ديك الخبيرة ديال الغنم. اول مرة ندير احصاء حقيقي بالدرون، اكتشفت ان عندي 17 مليون فقط، عندي لا 29 مليون لا 27 مليون ولا غيرها. non non، ما ديرش في بالك، كاين شي حواله محتجين ما حسباتهمش الدرون. شنو لعبت الدينار عمي تبون؟ لازم نرفع من قيمة الدينار. مثلا لما الدينار اليوم نقولوا راه يدير 140 دولار، نوصلوا انا باش يدير 100 دولار. واو، برافو عمي تبون. كيفاش؟ نوريك الخطة نتاعي انا. قول يقول غير بيني وبينك. مجرد ما نعطيك الخطة يتاقلموا معها ويصيبوا la contre خطه. هادي عندك ياك السي قيس. قالت أن جئنا من ذنب درتوه التوانسة في حياتكم؟ عادلا حكمتما. سلال الارنبات وداكشي والحليب عمي تبون. الغبرة نتاع الحليب عندنا. والغبره ديال الماء. بغيت نقول لك عملية تجفيف البحر الابيض المتوسط فين وصلتوا؟ ما نجاوبكش. عافاك عمي تبون، غير جاوب غير جاوب. هاد التصرفات هادي اللي تعمر الحباس. الله ودي اش وصلنا للحباس. ويقول لك حرية التعبير، هاد التصرفات هادي ما عندنا ما نديرو بحرية التعبير، لا يشربها لشي مسلم. عرفتي اش غدير عمي تبون؟ خذ لك هاد السلطة. تفاح وهذيك. عمرها كي جات؟ رانا نتعافروا معاها ان شاء الله. non non non، ما ديرش بالك، خاصك ت installer واحد ال mise à jour سميتو فواكه المملكة، ولسانك غادي يتعرف على جميع الاذواق. ياك؟